السلام عليكم l'équipe، اليوم جيناكم فيديو جديد حول فيزا فرنسا والتغييرات اللي حدثوا على موقع TLScontact على مستوى مركز الجزائر، عفوا مركز وهران ومركز عنابة. كما نقول هنايا داروا mise à jour جديده، تبدلت la plateforme، تبدلت يعني شحال من حاجة في le site تاع TLS عنابه و TLS وهران. راح ندير لكم فيديو في هذا الفيديو، راح ندير لكم الطريقة الصحيحة لحجز موعد على مستوى عنابه وعلى مستوى وهران. تابعونا في هذا الفيديو من البداية حتى النهايه، وما تنساوش خاوتي تابونيونا في la chaîne تاعنا تيك توك اللي راكم تشوفوا فيها امامكم، لانه رانا نديرو فيها فيديوهات يعني قصيره، يعني فيها فائدة كبيرة خاصة الاشخاص اللي مهتمين بالهجرة والفيزا وكلش. Donc ما تنساوش تابونيونا خاوتي وتابعونا في هذا الفيديو بعد ال intro. Bon خوتي، السلام عليكم، نعاود نولي معكم في هذا الفيديو. نبدأ على بركة الله. أول شيء هو رابط حجز موعد فيزا فرنسا على مستوى عنابة وهران، راح تلقاو هنايا هنا مركز VFS اللي انا درنا déjà فيديو على طريقة حجز موعد VFS الطريقة الجديدة. اللي حبيت يشوف الفيديو خليكم أسفل الرابط تاع الفيديو، أسفل الفيديو، أسفل هذا الفيديو. واللي حاب يعني يحجز موعد على مركزي عنابة وهران يضغط هنا على الرابط اللي كنتم فيه امامكم هنا. Bon خاوتي، تكليكيو مباشرة راح يديكم للموقع اللي راكم تشوفوا فيه امامكم. هذا connexion راهي شوية ثقيلة، juste يفتح عندنا برك الموقع. راح كيما نقول هنايا، كما راكم تشوفوا هنايا، هنا فتح الموقع. هنا بالنسبة للأشخاص يعني هنا الطريقة راهي نفسها بالنسبة لعنابة وهران. احنا juste كيما نقولوا هنايا راح نوريكم الطريقة على مركز واحد واللي هي نفس الطريقة. يعني إذا درنا الطريقة تاع على مركز عنابة هي راهي لازم نديرو في بالكم بلي هي نفس الطريقة على مركز وهران، وإذا درنا على وهران أيضا راهي نفس الطريقة على مركز عنابة. هنا راح نخيروا مركز عنابة كما كنتم تشوفوا أمامكم هنايا، نكليكيو مباشرة وندخلوا كما نقولوا هنا الواجهة تاع حجز المواعيد. هنا تخرجوا الواجهة هذه الرئيسية تاع كما نقولوا هنايا centre de visa de عنابة كما كنتم تشوفوا هنا أمامكم. هنا نروحوا مباشرة s'enregistrer باش كما نقولوا نكريو une boîte ولا نكريو un compte sur le site تاعها. نديرو s'enregistrer، كما نقولوا هنايا مباشرة راح يدينا الواجهة تاع ملء كما نقولوا هنا ملء استمارة التسجيل في موقع TLS عنابة. ونفس يعني الطريقة، يعني نعاود ننوهو باللي نفس طريقة تاع حجز موعد على مركز عنابة راهي نفسها طريقة حجز موعد على مركز وهران، يعني تبعوا نفس الطريقة juste في ال page اللي فاتت هذيك. اللي تابعين العنابة يكليكيو على العنابة، واللي تابع الولاية تاع وهران راح كيما نقول هنا يكليكي لوهران. واللي ما يعرفش خاوتي الولاية تاعو وين تابع من zone consulaire كيما راكم تشوفوا هنايا امامكم في المقال هذا اللي راح نخليكم ثاني الرابط تاعو اسفل الفيديو، راح تلقاو كل شيء امامكم. هنا مركز وهران فيه هو يعني الولايات التابعة ليه وهران، تلمسان، بشار، سيدي بلعباس، مستغانم، عين تموشنت، شلف، سعيدة، البيض، النعامة، غليزان، معسكر، تيسمسيلت، تيارت، تندوف، أدرار. ومركز عنابة تابعة ليه عنابة، سطيف، قسنطينة، باتنة، جيجل، الطارف، سكيكدة، قالمة، خنشلة، ميلة، تبسة، سوق أهراس، أم بواقي، بسكرة. يعني إذا كنت تسكن في الولايات هذو راك تابع automatiquement تشوازي وهران، إذا كنت تابع الولايات هذو automatiquement تخير عنابة، وإذا كنت تابع الولايات هذو راح تتبع كما نقولوا تحجز موعد على مركز VFS Alger. هذا الفيديو يعني ما يعنيكش. هنا نجيو لطريقة التسجيل. هنا كما نقولوا هنا كل واحد يحط الايميل تاعو، انا نحط انا الايميل تاعي كما راكم تشوفوا هنايا، كل واحد يحط الايميل تاعو ويعاود يطابي هنايا كما راكم تشوفوا امامكم هنا. هنا le mot de passe اللي لازم يحتوي كما نقولوا هنايا على une lettre majuscule، يعني حرف يكون majuscule وحرف minuscule ورقم و un caractère spécial، par exemple arobase ولا tiret ولا، لازم يكونوا يحتويو على ال mot de passe تاعكم على هذا العناصر كاملة. هنا نجيو نديباسيو ال captcha je ne suis pas un robot ونديريو créer mon compte. كيما راكم تشوفوا هنا لحقنا l'email تاع la confirmation. كيما نقولوا هنايا باش نفعلوا، يعني باش نفعلوا ايميل تاع l'activation تاع le compte تاعنا. كما قلت راكم تشوفوا هنا je confirme que je veux activer mon compte، يعني هذا هو رابط تفعيل ال compte تاعنا، نكليكيو عليه. وهكذا يكون le compte تاعنا مفعل ونكونوا نجحنا في اول عملية اللي هي la création تاع le compte. هنا راح يعاود يخرجكم la page الاولى، تعاودوا تخيروا هنا الجزائر، ديروا envoyer، confirmer، راح تعاود تجيكم وهران ولا عنابه. Bien sûr اللي تابعين كما قلنا العنابه وهران يكليكيو على وهران، واللي تابعين مركز عنابه يكليكيو على مركز عنابه. هنا وهذه المرة راح نوليو للواجهة الاولى اللي دخلنا ليها، ولكن هذه المرة ما نديروش s'enregistrer لانه كرينا déjà اونريجيسترينا رواحنا وكرينا un compte. نديرو se connecter، كليكو على se connecter ونجيو هنا كيما هنا توافق على كل اللي تشوفوا هنا، تتوافق على هذا، يعني دير كل شوي وديباسي فقط، راح تدخل مباشرة le compte تاعك اللي كريتو. هنايا نديرو créer une demande، راح نفوتو l'étape اللي وراها اللي هي la création تاع une demande de visa. Connexion كيما كنتو تشوفو فيها ثقيلة شوية، راهو يطول شوية الموقع باش يفوت من étape une autre étape. كيما هنا تشوفو نجيو مباشرة هنا نديرو le motif. أول حاجة نديروها في le formulaire تاع la demande visa هي نخيرو le motif de voyage، يعني الأشخاص اللي حيديرو tourisme راح يكليكيو على le choix، اللي عندهم long séjour يعني تاع regroupement familial procédure OFII يكليكيو هنايا، études هنا كيما راكم تشوفو، يعني كل واحد يخير كيما نقولو هنايا le motif تاع le voyage تاعو. كيما نقول هنا اصحاب l'hébergement راح يديروا court séjour visite à la famille، والاشخاص اللي راح يديروا réservation d'hôtel يديروا court séjour tourisme. هنا نخيروا court séjour tourisme. كيما نقولوا هنا الاشخاص اللي كيما نقولوا اللي اول مرة راح يديروا une demande visa، كيما نقولوا هنايا يديروا première demande هنا كيما راكم تشوفوا. وهنا اللي عندهم visa renouvellement تاع visa circulation، عنده un visa circulation يكليكي على هذه، واللي عنده renouvellement تاع visa ordinaire يعني كانت عنده فيزا تاع شهر ولا 3 شهور ولا يكليكي هنايا. هنا نخليو خيرو يعني اغلبية تاع الاشخاص حيديروا première demande، حنا نخيرو première demande. نجيو هنا نديرو الاسم، كل واحد يدير اسم، لا عفوا اللقب تاعو، كل واحد هنا يدير اللقب تاعو. Par exemple انا ندير بطريقة عشوائية فقط. هنا كل واحد يدير الاسم تاعو. هنا la date de naissance، كيما نقولوا هنا كل واحد يخير la date de naissance تاعو. كيما راكم تشوفوا تروح تتحوس على العام السنة اللي زدت فيها، كيما هنا 1992، تخير le mois كيما راكم تشوفوا هنايا، وهنا تجي تخير اليوم، يعني راه خيرنا اليوم من عنده ما عليناش، l'essentiel تكونوا فهمتونا واش رانا نديرو. هنا نروحو نخيرو كيما نقولو هنايا ال nationalité تاعنا اللي هي الجزائر، Algérie، الجزائر. هنا كيما نقولو تخير البلد، عفوا الولاية اللي تسكن فيها، كل واحد يدير الولاية اللي يسكن فيها. هنا numéro de document de voyage يعني رقم ال passeport، انا هنا ندير بطريقة عشوائية، كل واحد هنا يدير رقم ال passeport تاعو ويرجع التركيز، لانه اي غلطه في ال numéro تاع ال passeport automatiquement راح كيما نقولوا تؤدي الى رفض طلب الفيزا تاعك. هنا رقم الهاتف نبداو ب 213 557 par exemple، كل واحد يدير ال numéro تاعو، انا ندير هنا رقم عشوائي فقط. هنا la date de départ، يعني هنا ديروا اي واحد يدير l'essentiel يدير une date، ما يهمش la date، لانه كيما نقولوا هنايا ماشي حاجة importante، كليكي يعني خير طريقه عشوائية فقط. هنا ديروا non. هنا كيما نقولوا هنايا est-ce que من قبل درت كيما نقولوا هنايا les empreintes تاعك، يعني بصمت من قبل ولا درت طالب فيزا من قبل. هنا يعني الاشخاص اللي يديروا اول مرة ننصحهم يديروا non، حتى كان عندهم رفض من قبل ما يديروش. هنا اذا كان عندك فيزا من قبل في ال3 سنوات الاخيرة راح دير oui، واذا ما كانش عندك فيزا première demande تاعك دير مباشرة non، وتروح l'étape كيما نقول هنا دير envoyer باش نروحو l'étape اللي وراها. كيما راكم تشوفوا هنايا، هنا جاو les informations تاعنا كامل. هنا تزيد تفيريفي الاسم تاعك واللقب ورقم ال passeport تاعك باللي ما راهوش غلط. اذا كان غلط تعاود دير modifier le formulaire، تعاود تريقل الغلطة تاعك، واذا كان صحيح دير envoyer confirmer. هنا مباشرة راح يديكم لل calendrier كيما راكم تشوفوا امامكم، calendrier تاع طلب الفيزا، يعني فيها كل اسبوع، يعني في الواجهة راح تلقاو toujours une semaine. كيما هنا رانا نشوفوا la semaine هذه من 8 افريل حتى le 14 افريل. تزيد اذا ما لقيتش des rendez-vous disponibles تمشيها ب une autre semaine، تزيد فيريفي ما كانش، تزيد تفيريفي يعني حتى تلقى une date. اذا ما لقيتش خلاص يعني راهم les rendez-vous ne sont pas disponibles حاليا، يعني تبقى تعس le site تاعك حتى يطلقوا les rendez-vous هكذا باش تقدر تشد ال rendez-vous. يعني احنا كون جا عندنا une date، يعني une date disponible، كون رانا وريناكم كيفاش يعني تكليكي عليها، يعني مش حاجة كبيرة. par exemple تلقى une date هنا disponible، راح automatiquement تلقاها en vert، تكليكي عليها وتكونفيرمي، وبهذا تكون انهيت عملية حجز الموعد اللي راكم تشوفوا فيها. يعني طريقه بسيطة جدا، مش حاجة كبيرة، juste غيروا la plateforme وغيروا منها. هذا c'est pour ça حنا درنا لكم هذا الفيديو باش نوريكم طريقه حجز الموعد. و après كي تحجز الموعد راح تلحقكم une lettre sur تمبريميوها من ال compte تاعكم مباشرة، ولا راح تلحقكم sur l'email، تمبريميوها من الايميل، وتروحوا un bureau تاع la poste وتخلصوا les frais تاعكم باش هكذا يتكونفيرم ال rendez-vous في اجل يعني تاع 3 ايام. اذا في 3 ايام راح يتانيلا automatiquement le rendez-vous تاعكم، يعني لازم تخلصوه في 3 ايام، يعني اللي بعد la date اللي شديتو فيها ال rendez-vous، وهكذا راح يتكونفيرميو le rendez-vous تاعكم. ونهار le rendez-vous تاعكم باذن الله تروحوا ديبوزيو la demande visa. واللي خاصو ملف فيزا ولا يدخل للمقال هذا اللي دخلنا منه اول مرة اللي وريناكم فيزا سياحية في فرنسا على الموقع تاعنا، راح تلقاو كل ما يخص يعني طالب فيزا من طريقه حجز الموعد الى يعني كل شيء راح تلقاوه في هذا المقال، هذا الملف. راح تلقاو يعني طريقة ملء الاستمارة تاع فيزا، كيف تتبع الملف تاعك يعني بعد طلب فيزا تاعك، كيفاش تكونسلتي وراه le dossier تاعك exactement، يعني كل ما يخص فيزا فرنسا راح تلقاو هنايا. وبهذا نكونوا انهينا الفيديو تاعنا تاع اليوم حول طريقة حجز موعد فيزا فرنسا على مركز وهران وعنابة بعد التحديث وال mise à jour الاخير هذا اللي داروه. ان شاء الله نكونوا فدناكم خاوتي، ان شاء الله ما طولناش عليكم. ما تنساوش تابونيونا، واللي عنده une question يخليها لنا في commentaire، وتهلاونا في رواحكم خاوتي، وصحة رمضانكم وصحة فطوركم وصحة سحوركم خاوتي، وإلى فرصة أخرى إن شاء الله. سلام.